بحال الكتره. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفلوق جديد. كنتمنى هذا الفيديو ديال اليوم يلقاكم كلكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة وبأحسن الأحوال يا ربي. اليوم إن شاء الله فلوق عبارة على خرجة للطبيعة. كما كتشوفوا معايا احنا غاديين للغابة. هاد الغابة كتواجد في المنطقة ديال إقليم بني ملال اللي كتنتمي لجماعة سيدي عيسى بن علي. هاد الغابة كنسميوها بالذروة. المهم هاد الذروة راه كتواجد فيها واحد الاحواض اللي فيهم التربيه ديال الاسماك. كان سبق لي درت واحد الفيديو من يعني تقريبا واحد سنتين او اكثر من يلاه كي فتحت القناه. كنا مشينا درنا واحد الخرجه تما، كنت هذيك الساعه باقا ما كنهضرش في القناه. درت واحد الجوله في دوك الاحواض فين كيترباو الاسماك. تقريبا هو يا داك البلاصه هي كتعتبر من اكبر يعني من اكبر الاحواض اللي متواجده في المغرب كيربيو فيها الاسماك. كنت درت كي قلت لكم فيديو، وداك الفيديو كان خدام الراديو في الطوموبيل. ومني حققت هذا الشروط في القناة وتفعلت لي القناة، ورسلوا لي فيه حقوق الطبع والنشر على داك الراديو اللي كان خدام فيه. وكنت ديك الساعه باقا ما كنخدمش مزيان في القناة، يعني ما كنعرف حتى شي حاجه مزيان. مسحت داك الفيديو. مهم رجعوا الموضوع ديالنا. كما كتشوفوا حنا غاديين لهاد البلاصه اللي تيقولوا ليها الذروه. حنا لقينا دوك البلايص دوك الاحواض مسدودين. كما كتشوفوا انا صورت لكم البلاكه، يعني مسمينها محطه تربيه الاسماك بالذروه. البلاصه اللي كنت ناويه نمشي نصور لكم فيها فيديو لقيناها مسدودين. جلسنا غير في الغابه اللي كيسميوها النيت بالذروه. مهم بقاو معنا شوفوا هاد الاجواء، راه اكيد غادي يعجبوكم. وبغيت نهضر في واحد الموضوع. انا مني كندير هاد الخراجات راه ماشي كندير على قبل القناه ولا هذه هي فعلا. كاينين بعض الناس كيعجبهم بحال هاد الخراجات وتا هما تيقول لك حتى حنا كنفوجوا معاكم، وبالخصوص الناس اللي في المهجر. انا هاد الخراجات كنت نديرهم قبل ما نفتح حتى القناه. كنت دائما بالخصوص في فصل الربيع دائما كنا تنخرجوا، واخا هكا غير كنصايبوا غير الكوتي ماشي حتى الغدا. وكنخرج دائما انا والوالده ديالي او بعض الجارات من هكا من جيراننا. كنا تنخرجوا كالربيع ولا حدا الواد. يعني الانسان ضروري مره يخرج تيفرغ داك الطاقه اللي كيبقى يشحن داك المده كامله. الانسان كيبعد شويه على الشقه ديال الدار، على المشاكل، على سميتو. راه ما فيها باس يعني الانسان باش يبقى يكتب شي تعاليق اللي ما هياش، راه حشومه كاع. وما بغيتش نبقى نهضر في هذا الموضوع بزاف. مهم الناس اللي انا عزيزه عليهم وما عزيزه عليا، مرحبا بكم. تفرجوا وفوجوا معنا. وغنخليكم مع هاد الاجواء راها زوينه بزاف. قبل ما تفرجوا في الفيديو نزلوا ديروا اللايك او الاعجاب بالفيديو باش تدعموا القناه، والقناه ان شاء الله تزيد تكبر. واللي اول مره كيشوف هاد القناه وعجبو المحتوى ديالها ما ينساش يشترك معنا ويفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد. القناه وفرجه ممتعه للجميع. المهم الجليسه ديالنا حنايا وصلنا للغابه. هاد البلاصه راه تيقولوا ليها الذروه، اللي كتكون في المنطقه ديال القصور، جماعه سيدي عيسى. هاي كره. شو جابت لي سعاد مرت الاخ ديالي، قالت لك
اشنو تيقولوا لي كل بلاصه اللي شاف هذا الفيديو، كل بلاصه اش يقولوا ليه وخلوه لينا في الفيديوهات. اي الناس محيحين بغاو الكوار يلعبوا بالكره. شو كل واش هاز سكينه هازه كراسه. الله يبارك فيك. المهم ها الجلسه ديالنا هنايا فين نسرحوا الحصيره، غنجلسوا في هاد الليله تحت هاد الشجر. ماما سميت هاد الشجر